الجزائر وتقصات من تنزانيا. اجا نشوفوا بقية المباريات. حاليا تلعب المغرب والكاميرون والسنغال ومالي، وحاليا المغرب رابحة والسنغال رابحة. بعد تنتظرنا مباراة الكوتيفوار ومصر. donc حاليا اول مترشحين نصف نهائي هي تنزانيا، وحسب ما انا متوقع الكوتيفوار باش تكون ثاني المترشحين. طبعا يا فرعون، نحن نحبوك تترشح، وطبعا انتم حبايبنا ونحبوكم، لكن الله غالب، ما فيش امل تربح الكوتيفوار. الكوتيفوار فريق صعب، ها؟ للاسف. ومن الجانب الاخر، اغلب التوقعات ان باش نعاودوا نشوفوا نهائي كاس افريقيا يجمع بين الكاميرون والسنغال. طبعا التوقعات هذوما توقعات شخصية حسب المعطيات الحاليه. تو كتبونا في التعليقات توقعاتكم انتوما، est-ce que تحبوا تشوفوا نهائي كاس افريقيا يتعاد بين المغرب والسنغال؟ وشكون تتوقع الفائز بهذه البطوله؟ وبالنسبة للمنتخب الجزائري ومنتخب مصر، حظ اوفر في بقية المسابقات. السلام عليكم.